السلام عليكم صحاباتي زوينات، كيم دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيان. كنتمنى نلقاكم في احسن الاحوال وفي احسن ظروف، ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وتكونوا سانك سانك وناشطين وماشطين، ونهار الخايب تكونوا غايبين، والله يبعد عليكم شر الخلق، اللهم امين يا رب العالمين. اليوم نهار جديد وفيديو جديد، وقبل ما غادي نبدا معكم نصلوا على النبي باش الله يجعل البركة في النهار او في هذا الفيديو. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين والديكم؟ كي دايرين خواتاتكم؟ كي دايرة العائلة ديالكم؟ كلشي مزيان؟ كي دوزتوا العطلة ديالكم؟ كي دابا الوليدات راهم غادي، اللي كان في شي بلاصة راه غادي يرجع المنزل ديالو، دابا راه قريب وقت المدرسة، وباش الوليدات تبقاو تحدوا لهم دابا في وقت الصيف كينعسوا متاخرا ويفيقوا متاخرا. كنعسوا هكا حتى 2 ديال الليل، حتى 12 ديال الليل، حتى ديال 1 ديال الليل، الوليدات كيتخربق ليهم النعاس. دابا بحرا نحاولوا نعشيو وليداتنا بكري ونعسوهم بكري ونفيقوهم بكري باش من يجي وقت المدرسة يكونوا ولفوا ينعسوا بكري ويفيقوا بكري. علاش لا نبداو ليهم قبل من المدرسة بشي سيمانه او 2 سيمانات، نبداو لهم هاد التنظيم ديال هكايا ديال النعاس بكري والفياق بكري. راه زوين، كيقولوا الفياق بكري بالذهب مشري. علاش لا يا البنات؟ ننظموا لوليداتنا الوقت ديالهم باش ملي يجي وقت المدرسة يكونوا تعوضوا على هذا الوقت. دابا راهم كيدخلوا راهم كيبغيوش يفيقوا لينا حيت كيكونوا تعوضوا يا البنات، يفيقوا حتى 11 حتى 10:30، ومن يدخلوا مع 8 تلقاي معاهم مشكل يا البنات. حاولوا تنظموا ليهم الوقيته ديال الوقت ديالهم، وقت النعاس وقت الفياق. حاولوا تنعسوهم بكري وتفيقوهم بكري باش من يجي الوقت ما تلقاوش معاهم واحد المشكل. ايوا دز يا البنات، هذه شحال ما حطيت معاكم شي فيديو، قلت علاش لا نحط لخوتي وخواتاتي هذا الفيديو. واخا غير البنات كل نهار انا مثلا هاد الفيديو ماشي دوزتو في نهار واحد، راه يومين فسجلت هاد الفيديو، سجلت نصو في نهار ونصو في نهار اخر. ايوا قلت نلاقيهم ونبارطاجيهم مع خوتي وخواتاتي، علاش لا. ايوا ديال البنات خويت هذوك المخاد وغادي نصبنهم ان شاء الله. ودز يا البنات غادي نشارك معكم هاد الطريقة ديال تقطاع الدلاح اللي كتجي زوينة يا البنات. شديت الدلاحه غسلتها مزيان ونشفتها وقطعتها هكايا وسط النص، وكتحيدي لها داك الراس ديالها يا البنات باش كتجي واحد التقطيعه اللي كتجي زوينة يا البنات. هكا ملي يجي واحد داك الضياف او انتي بغيتي تحطي واحد البلاطو ديال الدلاح اللي تشوفي فيه كيعجبك يا البنات. راه كيقول لك العين اللي كتاكل راه ماشي. ايوا دزي يا البنات كتحيدي لها هذيك وتقطعيها يا البنات، حاولي تقطعيها رقيقه، كتجي تقطيعه غزاله يا البنات، وكتستفيها في هذاك البلاطو. ملي كتحطيها يا البنات راه كيعجبك الحال، وحتى كانوا عندك الضياف ثاني ديري هاد التقطيعه راه زوينة يا البنات. اللي كيعرف شي تقطيعه يبارطاجيها معايا او يخليها معايا، خليها لي في شي تعليق الله يسهل عليكم. شوفوا التقطيعه كي كتجي غزاله يا البنات، واحد المنيض اللي كيجي غزال. كاينه بزاف ديال الطرق ديال التقطيع الدلاح، ولكن هاد الطريقة راه كتجي زوينة وعجبتني بزاف وقلت نشاركها معكم، علاش لا. ايوا يا دوزا البنات غادي نغسل هاد المعينات، كانوا غير الماعن ديال الفطور يا البنات، ضروري انا كنغسلوا الماعن ديال العشاء وكنصبحوا الكوزينة مغسول الماعن، كنصبحوهم هكا في الشبكة كيتقطروا الصباح، غير تتفيقي كتلقاي هذوك الماعنات تسقطروا ونشفوا، كترجعيهم لبلاصتهم. ايوا كتبداي الشغيل ديالك يا البنات. الا صبحت ديك الكوزينة مرونة يا البنات كتدوخي فيها يا البنات، ما كتبقاي تعرفي راسك منين عتبداي ومنين ما كتعرفي منين عتبداي منين عتسالي. ايوا داكشي ما درت يا البنات. كما نقول لكم ماشي غير نكونوا غادي نسافروا. كيعجبنا الحال. ولكن كنكونوا غير في الدار كنرجعوا من التسافير كنلقاو الدار مرونة يا البنات. ولكن يا البنات بروح رياضية، كيما سافرتي وعجبك الحال، كيما رجعتي من التسافير ثاني ولقيتي الدار مغبره، لقيتي ضروري يا البنات. واخا الدار كتكون غير مسدودة كتلقاي كلشي ولا على الغبرة وكتلقاي كلشي ولا حالته. ولكن البنات بروح رياضية، كيما فرحتي بغيتي وخرجتي دوزتي العطلة ديالك ورجعتي للدار ثاني فرحي يا البنات، فرحوا علاش لا. واخا لقاو الدار مرونة لقاوها مغبره، نشمروا على ذريعاتنا بروح رياضية ونوضوا ندردكوا عليها وراه دغيا يا البنات. قولي غير بسم الله والله ما غادي يخيبك، غادي تبداي والله غادي كيجعل لك البركة في هذاك الشغل ديالك، ودغيا تيطلع والله كيجيب التيسير والله كيسهل والله كما كنقولوا. غير بداي وتوكلي على الله سبحانه وتعالى، ماشي تقولي انت كتبداي داك الشغل وانت طالعه لك القرده وخاصك غير مع من ديريه واللي يهضر معاك ما حاملاش. لا يا البنات، قضي شغلك وبخاطرك وبروح رياضية. كيما كنبغيو نسافروا وحنا فرحانين وحنا ناشطين وحنا اش غنعاود لكم راه ما كايناش. ولكن البنات كذلك مع الدار ديالك ومع الشغل ديالك، راه كما كنقول لك غير الشغل ديالك راه كيتحسب لك حسنات عند الله سبحانه وتعالى. اي غير الشغل ديالك راه هو عمل، حتى هو يا البنات راه كما كنقول لكم حتى هو راه كيتحسب لك حسنات عند الله سبحانه وتعالى. واللي عنده شي وليدات الله يخليهم ليه والله يعطيهم كل ما كتمنى في وليداتها وفي راسها وفي عائلتها، واللي كيتمنى شي حاجة الله يعطيه كل ما كيتمنى ان شاء الله. ايوا دز يا البنات من بعد ما غسلت الماعن هاد المنظمة قلت هي نغسلها راه ولات حالتها. ضروري يا البنات ندوز غير سيمانه وكنغسل هاد المنظمة، ضروري يا البنات. غسلتهم وحطيتهم يتسقطروا وكندوز على هاد ال potager ضروري من تيد وجافيل يا البنات. ختكم كتبقى ترعد على التيد وجافيل، كتبقى تشمي غير الريحة، دخلي للدار كتشمي غير جافيل يا البنات. ولا ما كانش كتغسلي الماعن بجافيل راه هما كيجيو هكا ضروري الشباكي ترموسه هكا بانيونات ضروري من جافيل يا البنات. هو اللي كيبرد القلب، هو اللي كيرتاح ليه راسي والله الا كيبقى راسي يضرني الا ما درت جافيل. واخا كتغسليهم بلا جافيل راه بحال اللي ما غسلتيهمش. ايوا دز يا البنات من بعد ما غسلت المواعن ونقيت هذاك ال potager وضربت ليه واحد المسحة واحد كررتو بهذاك الكرات ديال ال potager ولا شتي قشعو، خليت الماعنات يتسقطروا ودزت هكايا راه الغداء واجد. ايوا هكا نحطهم نتغداو. ودرت هكا كيما قلت لكم بخرت هاد الراس ودرت شوية زعلوكه وحطيت شوية كمون الملحة وقطعت شوية البطيخ. وهذه هي الغديوه ديالنا. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى تعجبكم الغدا ديالي البسيط، اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال. ايوا اختكم البنات هاد اللقطة راها كما قلت لكم راها الفيديو عندي شي داخل في شي. كنا خرجنا هكايا وخرجنا الوليدات، خرجنا للحديقه ديال الالعاب. هكا كاين هذوك الطوموبيلات كيتكراو 5 دراهم تركبوا فيهم هكايا الوليدات، وداروا واحد حيطوشه وجلسنا شوية حداهم وهما تيلعبوا. وهادو من بعد ما رجعت دابا البنات كما كتشاهدوا راه الليل يا البنات. غسلت دخلت لهداك الدوش ضربت غسله لهاد المنظمة مزيان، وهاد هادشي ديال الدوش كلشي ضربت ليه واحد الغسله وحطيته فوق الطابله وحطيتهم يتسقطروا مزيان يا البنات، وضربت واحد السيقه للدوش وهاد غادي نرجعهم ان شاء الله. ايوا يا البنات كنت هاد الاكسسوارات كنت شريتهم من جوطيه يا البنات، عندنا كتعمر بالحد دايرين طابق لهم الجدريحهم وعليهم الزحام يا البنات. قلت والله انا نحني راسي ونعزل شوية.